مرحبا بكم نو كليون فيديل دو لاجونس ليدرز ايموبيليي. اليوم نهزوكم معنا الجاردان دو المنزه، فما فيلا مزيانه برشا تابعه ريزيدونس بيان غاردي سيكوريزي. نلقاوها متكونه من ثلاثه طوابق، طبق الاولاني سوسول وريتشوسي، وعندنا البروميير ايتاج. كل شيء فيها دو لامبورتاسيون مزيانه على الاخر، ماربر بلون. سوبرفيسي توتال نلقاوها 360 متر كاري، بالنسبه للباتين نلقاوها 290 متر كاري، وفما جاردان حلوه برشا فيها قاعده مشرها ومزيانه. السوبرفيسي نتاعها 70 متر كاري. توا نخليكم تشوفوها معايا. نبداو بالفيزيت نتاعنا بريتشوسي اللي نلقاوه متكون من صالون سباسيو بالكدا بالكدا، معاها تيراس زاده بفيتري حلوه، تخرجنا لتيراس زاده مزيانه فيها قاعده حلوه. كوان زاده كيما باش تشوفوا من هنا نجموا نستغلوه سالامونجي كيما عامله البروبريتير. ودونك عندنا سيباراسيون هذه زاده حلوه برشا، بوا نوبل. بون سالون نتاعنا فيه كومبينيزون دي كولور حلوه برشا انتر لي غري والغاز. في السقف بيان ديكوري، فما دونك سسبونسيون كريستال زاده حلوه برشا. كليماتيزور انستالي، شوفوا سنترال كيف ونلقاو الفيفيتري هذيك الومنيوم بلون اللي حكيت لكم عليها. سيكوريتي فير فورجي زاده كيف فينيتر كبيره من هوني بور لايراسيون. بلوزيور زيليمون ديكوراتيف، ستاف ديكوري افيك دي سبوت ليد مزيانين زاده وحلوين برشا. والكارلاج نحكيو على ماربر بلون دو لامبورتاسيون كيف حلو على الاخر، وحاجه بروميير شوا. هكا نكونوا كملنا سالون سباسيو، وباش نتعدى نوريكم التيراس اللي فيه قاعده مزيانه برشا. حلوه برشا، دوبل فيتراج فومي. تعدينا للتيراس اللي تشوفوا فيها، دونك تيراس مزيانه برشا. الفيو ديريكتومون على الفيردور والجاردان اللي دايره بالفيلا. قاعده مزيانه نصور هوني عشوياتنا وقعداتنا مع اصحابنا، بلاصه كالم ما تنجم تقلق فيها. دونك هذه التيراس اللي تحل ديريكتومون على الصالون. تو باش نهز نوريكم بقيت الكوان نتاع السيجور. وجوست اون فاس للصالون اللي كنا نشوفوا فيها فما كوان سيجور مزيان برشا. الكارلاج نلقاوه ماربر بلون دو لامبورتاسيون، فينيتر كبيره فور لايراسيون، لورينتاسيون شرقي مزيانه وتحل على الجاردان واللونتري. فما مور ديكوراتيف هكا بالبابي بان حلوه زاده اللي عندنا كري شويه كومبينيزون دي كولور تفتق زاده يعطيهم الصحه بالحق، شوا حلو برشا. البوا كالعاده فما باب لي سيباراسيون بوا نوبل فرين، وعندنا ستاف ديكوري كالعاده. توا باش نخرجوا من الهول صغيرون هذا دونتري والسيباراسيون اللي دونك البوا نوبل ما نخرجوش منها جمله، نتعداو للكويزين اللي نلقاوها مودرن على الاخر، حلوه برشا بالرسمي. لا سامبليسيتي في لا بوتي. شوفوا معايا لو بلان دو ترافاي اون بلون والنوار شنو عطا. بالنسبه لهذه سي ان كوارتز، دونك حاجه مزيانه وستاندينغ تري هوت ستاندينغ دو لامبورتاسيون. يافي بلوزيور زيليمون اي دونك تيروار اي ارونجمون. فما بلاك هيبريد زاده كيف حلوه برشا. فور وميكرووند انكاستري كيف السانيتير نتاعنا انكاستري. كوان مزيان من هوني كوم ميني بار صغيرون معاها. دونك للعباد اللي تبعت اخر استوس عملناها، فواسي دونك ان اكزامبل كيفاش نجم انت تعمل كوان في الكويزين نتاعك وتعمل ديكوراسيون اون سسبونسيون كيما هكا. دونك فوالا يافي زاده ميم سي اسباس صغيرون وين نعملوا كون ريبا ولا بور مونجي. لهنا معناها فما زاده غاديك نيش ديكوراتيف افيك دي كاش لوميير، تابلو مزيان بالحق شيخ عليها على الاخر لي بروبريتير الكويزين نتاعها. دونك فما زاده بيفيتري كبيره اون الومنيوم بلون. تعدينا الكوان صغيرون لبرا وين نقضيو حكايتنا ولا وننشرحوا عيشنا. كيف يافي دي نيش من هوني هكا اون بوا مزيانين برشا، بوا اكزوتيك جو بونس. حلوين برشا كيفاش الفيردور وكل عطات الديكوراسيون. بالحق هذه فكره تنجم تاخوها معناها على الكويزين نتاعك كيفاش تنجم تعملها. الا الكارلاج نحكيو على غري دون لا ماس كولور دونك بيج، وعندنا الستاف نتاعنا بيان ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير. توا باش نتعداو من الكويزين التحفونه هذه اللي انا ما حبيتش نخرج منها للسال دو بور انفيتي. دونك سال دو بور انفيتي زاده كيف سباسيوز ما ناقصها
حتى شيء avec cabine de douche à l'italienne, sanitaire bien encastré. عندنا الغري دون لا ماس كولور بلانش وكيف كيف الفايونس زاد نلقاو فيه دي موتيف حلوين برشا في الموزاييك. عندنا فاسكو بلان كبير ميغوار ومعاهم دونك اليمون بور دونك الحاجات اللي نستحقوهم الكل. هكا نكونوا كملنا الريتشوسي والبارتي جور الكل، وباش نتعداو توا نحكيو على البارتي نوي. وتوا باش نتعداو نشوفوا البارتي نوي اللي نلقاوها في البروميير ايتاج باغ ان اسكاليي كيما تشوفوا بريستيجيو على الاخر. دونك المغبره نلقاوها بلون دو لامبورتاسيون، عندنا كونتر مارش ليد مزيانين برشا زاده في الدروج بور لا ديكوراسيون. وتوا خليكم معايا باش نهزكم تشوفوا البروميير ايتاج. اول بيس باش نشوفوها في البارتي نوي هي سويت بارونتال، نحب نسميها رويال خاطرها كبيره بالكدا بالكدا سباسيوز. نلقاوها دونك ايكيبي باغ شوفاج سنترال، كليماتيزاسيون، ستاف بيان ديكوري، سسبونسيون اون كريستال زاده حلوه برشا بور لا ديكوراسيون. وعندنا دريسينغ كبير على كبر الحيط، البوا زاده مزيان، ستاندينغ حلو ماهوش هكاكا برا، يرفع لنا بالكدا بالكدا دبشنا وحاجاتنا الكل. البارتي دونك الكارلاج بلوتو نلقاوها ماربر اون بيج. وعندنا دونك بقيه البيس في السويت من هوني عندنا دونك بيفي تري تخرجنا اون سيكوريتي زاده فيغ فورجي، تخرجنا التيراس حلوه برشا تابعه سويت الفيو على الفوازيناج. وبالطبيعه ما نجموش نكملوا من غير ما نحكيو على السال دو بان اللي تابعه سويت. دونك سال دو بان حلوه زاده كومبينيزون دي كولور عطات هكا اكلا للسال دو بان، خليتها زاويه ايكيبي باغ ان شوفاج سنترال، فينيتر كبيره اون الومنيوم بلان بور لايراسيون، بينوار كيف كيف، ميغوار كبيره وان فاسك بلان. وهكا نكونوا حكينا على السويت بارونتال اللي زاده حبيت نفكركم بيان ديكوري. فما مور وين الفرش دونك كله بابي بان حلو برشا هكا عندنا كري. فوالا دونك هذه السويت بارونتال، ومنها هي باش نتعداو ونشوفوا بقيه لي شامبر. وتوا من غير ما نقول لكم انا وين ظاهره لينا في شامبر انفون بلوتو شامبر في مزيانه برشا برشا، شخت عليها بيرسونيلمون بيان ديكوري. عندنا المور ديكوراتيف بابي بان مزيان برشا، الديكوراسيون اللي فيه كومبينيزون دي كولور في الغوز والغري. دونك شامبر فرانسيس انا حبيت نسميها. فما بلاكار زاده صغيرون وين تحط الدبش نتاعها والحوايج، ايكيبي باغ ان شوفاج سنترال، ستاف ديكوري. وعندنا زاده فينيتر اون الومنيوم بلون طل على الفيو نتاعها على جاردان كيما التيراس نتاع سويت بارونتال. وهكا نكونوا دونك خرجنا من الشامبر انفون بلوتو بور في الاولانيه وتعدينا للشامبر الثانيه اللي نلقاوها شامبر فرانس خليني نقول. دونك شامبر بور انفون زاده كيف كيف سباسيوز بالكدا حلوه برشا. فما دونك شباك كبير بور لايراسيون، لورينتاسيون نتاعو حلوه كيف كيف ما نخرجوش من الديكوراسيون. البابي بان ال 3 دي محليها على الاخر كيما قاعدين تشوفوا، ايكيبي باغ ان كليماتيزور، شوفاج سنترال موجود، الكارلاج كيما البيت البنوته صغرونا دونك ماربر بيج مزيان برشا زاده. فما فوالا ليسباس حتى وين يحط صغرون البيرو نتاعو وين يقرا وين يلعب. فما زاده بلاكار مزيان في الحيط وين يحط حوايج ودبشو. فوالا دونك هذه الشامبر انفون الثانيه اللي نكونوا كملنا بها البارتي نوي. وتوا هزيتكم معايا للسوسول وين نلقاو شامبر كبيره نحبوا نسميوها اير دو جو بور انفون ولا اون فامي. كيف فما كوان من هوني نجموا بون نستغلوه بيرو دو ترافاي كيما عامله لو بروبريتير. نلقاو الكارلاج نتاعنا بارتير اي في باركي مزيان برشا. وعندنا دونك يافي بليزيور زيليمون ديكوراتيف، كوان صغرون من هوني نجموا نستغلوه كوان سيجور، فينيتر بور لايراسيون. عندنا ميم اون تلفزيون كبيره على الاخر وين دونك تتلم العيله ويتفرجوا فيها دونك في الافلام نتاعهم ويتو قعدتهم تحلى. البيرو زاده كيف كيف الكون هذايا سباسيو بالكدا بالكدا باش تقعد تكلم وتخدم على روحك. دونك بالحق حاجه سبيسيال على الاخر في الفيلا نتاعنا اليوم، وحلوه برشا برشا وين تتلم العيله ويلعبوا الصغيرات الكل.
وفي السوسول نلقاو جراج فيه ابغي بور دو ou bien 3 voitures ونلقاوه اون دوبل سيكوريتي. لونتري نلقاوه من الريزيدونس، السيكوريتي الاولانيه نلقاوها للعباد الكل في الريزيدونس، والسيكوريتي الثانيه نلقاوها بيرسونيل. كيما تشوفوا دونك من هوني كي يوصل للبروبريتير يدخل وحده. فما بورت تعدينا الجراج كبير بالكدا بالكدا، فيه يافي بلوزيور دونك ارونجمون بلاكار، وحتى فما دي باران البرا زاده وين نحطوا الحاجات نتاعنا. يرفع زوز ولا 3 كراهب على الاكثر. نلقاو اون دوبل سيكوريتي، فما البورت البرانيه لونتري نتاع الريزيدونس هذيك سيكوريزي وحدها بالكوموند وكل شيء. وهذه دونك لونتري الثانيه اللي دخلنا للفيلا زاده سيكوريزي بيرسوناليزي ليك انت للعباد اللي تحب السيكوريتي. وهكا نكونوا كملنا الفيزيت نتاعنا، وحابين نفكركم في السوبرفيسي نتاع الفيلا اللي كنتوا تشوفوا فيها. الباتين نلقاوها 290 متر كاري، معاهم جاردان واسعه بالكدا بالكدا ومسرحه على الاخر، فيها 70 متر كاري. جراج يرفع لنا 3 كراهب على الاكثر. سيكوريتي مزيانه برشا للعبيد اللي تحب السيكوريتي. كل شيء فيها دو لانفورتاسيون، المارغ، البوا نوبل اتر. دونك هذه كل تلقاوها بسوم مزيان واون اكسكلوزيفيتي عند لاجونس ليدرز ايموبيليي. كلمونا، تلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو، فيسبوك، انستغرام، يوتيوب، ليدرز ايموبيليي. ومعنا نحن انت تنجم تكون لو بروبريتير.